اخ اسامة؟ نعم. لوين بس هسه احنا رايحين؟ ايه اللي مساق، امشي معي. شادي، شادي. مين شادي؟ لازم ندق على الباب في الاول. اول شيء ممنوع تفوتوا بهاي الساعات على هيك محلات، نحن لازم نسكر هسه. ممنوع تصور كمان، انت ممنوع تصور. عايش هسه هاي شو اسمه يعني الحقوا كلهم. هاي في الصبح بدها تصير ركبة، المغرب بتسكر. في طيارة دقيقة بس تضمها. تعطل علينا شوي على الصوت. اول شيء يعني بهاي الساعات احنا مالك انه بهاي الساعات؟ ما احنا بدنا نيجي بهاي الساعات. شو عم تعملوا هون؟ لون لون شيء حلو. شو اسمه المحل؟ ركوة. ركوة؟ شو يعني ركوة؟ ركوة في لها معنيين، معنى غلاية قهوة الأولاني، والمعنى الثاني ركوة. يعني واحد يجي بيتركى. هاي كمان طيارة. ولعت الحرب، ولعت الحرب. يعني تحولنا لحرب هسه، شو ما نعمل؟ هاي الشباب المطبخ مسكر. مطبخ مسكر، فيش نعمل، فيش نعمل، بس هذول رايحين يطفوا. هذول عم بيطفوا؟ شادي ركوة، احنا جيناك في الليل، جينا يعني عن قصد. نتركب. جينا نتركب. بنركب طول الصبح. هسه بنركيكم هافوخ اسبريسو. هذا المحل وين ببلش يشتغل؟ شكله الخميس او الاربعاء، ما بعرفش، تعلق بالكهرباء ثلاثي فاسة. ثلاثي فاسة لازم يكون؟ لازم يكون، إيه، ليش عم تتمسخروا الدجاج؟ معين ولا عادي؟ مو بشغلوش انه هو اذا في ثلاثي فازة بصير في، مش ثلاثي فازة كل الاكل اللي في الفرن بيطلعش. لوين؟ بس على الغاز، بيطلعش للناس. الطباخين بس جوا؟ لا بيطلعش، بيطلعش، فاهم انه بيطلعش؟ لوين المفروض يطلع؟ هو المفروض يطلع لبرا، بس يعني بتحط في الفرن بضل زي ما هو. فوق فوق شو عند الجيران؟ ها؟ فوق ولا شيء. فوق فوق بس هاي بس لا تفرشي. هذا اذا بتزبطه كل شيء، اذا بتزبطه بيطلع حلو. لا اما المحل عشان شو مع الجيران؟ طيب بعد شوي هون شو؟ ايه؟ شوف الحلقة، القي نظرة، هاي بعد مش خلص. تعال احكي لي. سألون سؤال. يلا شنو يا كنا تنقيته؟ يلا صور. انا بدون ثلاثة فازة هون. لا بعد الجلي بدون ثلاثة فازة، بس في مي سخنة. لا بس هسه عن جد شو دخل الثلاثة؟ هو ثلاثة فازة لازم يعدوا لنا هالكتابات. هات كوباية مي؟ منين جبت اللي بالمي؟ احكي كيف اخذناها. لو انه صورنا فيديو تصور عالم اخر بفكر انه نحن بلشنا قلنا شهرين. بس منيح سريع يعني الاشي. مساء الخير. حالي هاي يا زلمة. يلا منيح، شو عم تسجل؟ شو الاخبار؟ عم بعمل لك فيديو كليب. شوف دفي ايديك كمان، دفي ايديك على الميكنة.